مقابله، وان شاء الله score هذيك اللي دارنا في الجزائر هفوه غلطه خلصناها كاش، فهمت؟ ان شاء الله نربحوا. شوف العلم هذا، شوف اشحال رافد، شوف رافد 7 7، شوف غاشي وين تروح تلقاه، شوف كيفاه، شوف جينا بمعاناه. شوف نوصل حاجة للرئيس تاعنا، نداء للرئيس تاعنا، sauv ينا l'équipe هذه، واليوم ان شاء الله يا ربي نجيبوها. هذا ما وين تروح رانا ماشيين موراها، ونطلبوا من السلطات تاعنا. السلام عليكم، انا الاول دخلت لهنا لتونس، عندي message les supporters تاع ترجي، مرحبا بكم، جيتوا عندنا ضيفناكم بيتناكم في ديارنا، حاجة ما خصكم، والحمد لله جينا وبيتونا عندكم، وان شاء الله اليوم meilleur qui gagne. يا حمدي يا روح تروح يا وخطيها. الله بعيد غاشي كبير وكحل، يا ريشان يا روح تروح اختينا، يا ريشان روح تروح، روح روح يا الفوال. رجالي السلام عليكم، حنا جينا من اخبو demande حاجة من supporters تاع JSK تاع تيزي وزو. انا من اخبو supporter JSK، وهما تاني يعاونونا vive اخبو. انا 4 ايام ما رقدتش، 4 ايام، 4 ايام ما رقدتش. ان شاء الله يا ربي JSK، الله يا ربي، الله يا ربي. ان شاء الله نربحوا 2-0. حنا جينا على العلام، جينا على ال qualification، جينا على ال qualification باش ن qualifier. ربحتنا رانا معاك، بصح اليوم حنا قبائل، حنا JSK. انا جاي la qualification وندوزو منها. الواويكي ديما زيغال، الواويكي ديما زيغال، الواويكي ديما زيغال. JSK والحقره و jamais نطيحوا ان شاء الله. JSK نوقفوا. voilà في الاول سينا وقفوا كلشي مبروك، كيف تحبوا يلا بلاك قفوا ساكي واحد دار JSK، اقفوا JSK toujours ديك ان شاء الله. JSK. Pour l'instant استقبلنا احسن استقبال ان شاء الله، وحنا ان شاء الله نربحوا 2-0 ونت qualifier و. Vive إيمازيغن، vive راش ندير على الميزان، ايوا باش بغيت تحيا موسى général. الزول في الاول، merci pour l'accueil، يعطيكم الصحة. عندي message pour les joueurs، message كاسنين هذه اللي ندير كاز ان شاء الله ساقي ال terrain، هذه اللي نساقي ان شاء الله هذه ركاز ندير ال terrain. نكسا غا message مقراني la direction السياسة ما يهدثنا ربي يروح نعجن tranquille، وكذا كي ماشي تي مثال les supporters هكا. امل parce que فريق اسمه شبيبة القبائل صاحب 7 نجوم افريقية، لا شيء يعلو فوق شبيبة القبائل في الساحة الافريقية والساحه الوطنية في الجزائر. ان شاء الله مربوحه 2-0 ان شاء الله. ان شاء الله message تاعي نقول surtout les joueurs نديروا فيكم ثقة، نلعبوا القلب بالقوة بالحرارة. انا رباح ان شاء الله، انا رباح. Vive إيمازيغن، vive JSK، vive ماطو. الواويكي ديما الواويكي ديما زيغال، الواويكي ديما زيغال، الواويكي ديما زيغال. أزول السلام عليكم. اليوم عندنا match difficile، mais pour nous il est facile parce que جينا بالارادة وجينا بال courage باش نربحوا وماناش خايفين، وحنايا القبايل واللي ما يعرفوناش، وحنا jamais نطيحوا، واللي راهم يستناو باللي نطيحوا حنا jamais نطيحوا، حنا عندنا 7 نجوم و jamais نطيحوا. و vive JSK، vive ربي. رانا في تيزي وزو، رانا في تيزي وزو، شعبية كبيرة ليونا ولا مين والو. ان شاء الله ن qualifier ودرنا ثقة ان شاء الله في les joueurs، وان شاء الله السويد يدخلوا يلعبوا ي marquer ان شاء الله. خلاص عدى الوسام ما غادي نسلم على البادية سوى الهلال ونسمع العالم JSK ديما ذكور. نرجعوا ب la qualification باذن الله. باش ما نقول لك ترجي هما يقولوا حنا دولة، حنا قارة JSK، حنا قارة partout. نربحوكم. شوفوا نقول لك score، انا شوفوا مليحه، نربحوكم ب les penaltys. صعيب الماتش يكون صعيب ونربحوكم ب les penaltys 1-0 نديرو. باش l'Afrique كاع يكون على بالها كاع l'Afrique بلي JSK هي الزعيم افريقيا. يا خويا احنا في 5 juillet لعبنا 90 دقيقه، JSK تلعب ومن بعد درنا غلطه ماركتنا الترجي. حنا ان شاء الله نريكيبيريوها. من عندي على افريقيا. عليها. احنا يا خويا 90 دقيقة تلعب هكذا، ni 1-0 ni 2-0 ان شاء الله نربحوا باذن الله. العباس رانا في العاصمة تونس ورانا جايين وان شاء الله شبيبة القبائل تتاهل. الناس المغرب من حسين اكادير خاوتنا. Vive JSK jusqu'à la mort. ان شاء الله JSK تربح اليوم، هذا هو ال message. وتحية انصار النادي الافريقي جاو لبجايه كلا وشرب طالينا فيهم. حنا cassé cassé، حنا الدب ماشي cassé. ان شاء الله يديروا الماتش خوا خوا، الله le meilleur qui gagne. ان شاء الله JSK داعا. نقول لك كلمة، ان شاء الله يا ربي la victoire، ان شاء الله يا ربي نربحوا بالسيف، نربح بالسيف. نروح يسلم على الفاتس لله ونسيح العلم JSK ديما في الجول السلام عليكم الحباب. اليوم جينا ملعب رادس، جينا بنية الفوز، جينا لجيراننا توانسة استقبلونا احسن استقبال ما شاء الله. حسينا رواحنا في 5 juillet ولا في تيزي وزو، بارك الله فيهم. نقول لهم تراجي اليوم جينا نربحوا، سمحوا لنا كرمتونا بصح نربحوكم. JSK تعرف l'Afrique و l'Afrique تعرف JSK، وان شاء الله la victoire يا سياد الشبكة يا سياد، وان شاء الله qualification والاهلي رانا جايين لمصر ان شاء الله. تحياتي لانصار شبيبة القبائل 13 ان شاء الله بربي، ان شاء الله نروحوا بعيد. الشبيبة تاعنا في الجرينتا تروح بعيد، les joueurs ما عندناش les joueurs يعني qualité، بصح عندنا الجرينتا ان شاء الله نروحوا بعيد. الجمهور جا في كل الولايات، ماشي في تيزي وزو ولا في بجاية ولا بومرداس، كل ولايات الوطن. اعطيهم الصحة، نقول لهم خيرهم، نرجعوا ان شاء الله في الايامات اللي جاية ان شاء الله. و vive JSK، وتحية الناس بني ورثيلان والجلفه. السلام عليكم. السلام عليكم كل سلمى ان شاء الله 30 تاجي ان شاء الله تربح ثلاثة ان شاء الله ما ربحنا هنا ثلاثة كيف كيف وين يقولوا.